من خوينا ازيا يقرتاس من يقرتا كطيق انا دي يقرتا كطيق لغبنس ولا ساي يقرتا تطيق لغبا انا يقرتا كبل تخوينا اساله ما حصنني تعصو ما حصن سمعتني تعصو إلى الساون يقرتا كتطيق يا مالتي. السلام كمي حاديركم كمي وعدكم كمي يمشيكم بساعة قاصصركم أما العالم اتركوا خورات خاتاتلتي نفريتو أنا زغبير مسجن سلامي كمتي سلام زلخو والسلام كتكونوا إناتمنخو مباركس نبزا فيديو خطأتنا هلكم كمتي لمود لايك شير سبسكرايب إنا قوركم متوعكم أي فلين خلكم فتي مباركس نايلو معتي أديانا ويكعات حستنا كمتي أم تويزي سمعكم بزعبة حفتنا بزعبة سلام تسقاي يخون مالتيو أبز حلف فيديو سلام تسقاي بتعمي سمعتنيا خوينا نمنتاي ندي صريفات اللي إلى يقرتا تزيحاتيتكي ويلخي إلى حسابا هبات تانيرا مالتيو يكون دا أمبر أدو مالت كبرت إيا أدو بمانم زيت لعلنا بمانم زيت تكايا أدو مالت جيجنا مجلس زي بالله سلازي حدا سب مسلام تجميرا مسلام كتودا اللوا انت زي قال لا بدتاتنا انت يزقتو اللون سلازي إذا حفتنا زهاوتو جبر ملسي أنا سمعتني خوينا إيه عفتو شعيتو ساعات نما أزاد صريفيا ندأ صريفلا سلازي ندأ سلاز صرف كلها يقرتا جين دمو السلام جين أنا نسلام يقرتا قبلا أي كإلنية مخنياتو نعانا زي صرفتنا صرفخة انتايو نعيس اسمديا تقسيماتني إنا بلتيا تركو مالتيو جين دمو قورات حواتي نسخاتن لباماتيخن جغانيخن كاباخاتن بزحينا خن مهار نخل امبر ازيس انتاينا خن مهارلو سلازي انتاي مصو ملسا ملسي اشي افتش عيتو السلام تناديدا تخون ويكعا دمو بحق دمو اوزو هزي زلنا يساعات بليبو زعاويو ولادات يوم زوزحو سلازي مانم ولد بفقر ربنا فقر الدو عليوو كعبي علوو إيايلا السلام حفتنا مالتيو سلازي ازي بموالا جيجا ايكوني نعاا نممهاري إلى إيا حيزاتو مزيانيرا مستي حد صرفي مرقم سلازو السقوط اللو دا ينبر نساخم ممهاري حساب إلى إيا أمسياتو ترست مالتيو جين دمو تحزي جديدنا زلو ملسن يو ملسا ملتي نعاخاتن صبوق ايكونن مالتيو اسكي كورات حواتي نفتا قالنا زحفتنا خبلكم يمو سناي صنحيت يخون لكم مالتيو سلام سلام حامين إخم دحنا ديخم إن سمعكم وتخونيكم نتزار له على فيديو مالتيو قديتا ملسك بسلللن ملسك مزي مالتيو كاي بلعلي تملكتي بطعمي تخون ملسي تبي دخي همزيتو لك لا قليل خناني بطعم بوزحات مالتيو إنا بزعواي نتزاروا عيد بيوتيوب يلا بفيسبوك يلا قلا أنا لصرفني مخنيات أي كحدي خزون فيديو سلللو أي كحدي قالتا شوعت مأمن إلي أي لبلن مخنيات جن أف يعنقف يقديت أيو سمعيتاوي تخوينه أف تشعيت ساعات محصن خني قولف سمعيت خني قولف تتبلتلا سمعيتها أوي تسللنا ورقية حامزي لتناقير ينبي أنا إن أكن خلا أيدلخي مالتي سلازي كورات حواتي إذا حفتنا أنا سمعيتني خوينا سلازي تناقر كدا أينبي نما أزاخ تعرفا أيدلخون ينيرا سلازي يكرتا إنا بلتيا تركب أوز حج ساعات مالتي كورات حواتي جندمو بتعمي ذكر رميو مال انت إنا نكون لنا بعلنا لبعلنا نتصارف بعلنا لبعلنا سساتنا نبالالا انت إنا نكون لنا بتعمي أنا قري من نزلو مالتي كنت نفاقر كنت نتحلالا أربجهم لب نبل جقننا تدي حجس
ሰላም ስለዚ ፀረፈትኪ ንስኸለ መልሲ ክትህብያ ንስኸለ ስለዚ ፀረፍክያ ሰላም መልሲ ክትበኪ እዚ ጅግንነት ድዩ? ጅግንነት እኮ ኣይኮነን እዚ ንፀላእትኩም ኣፍቅሩ እኮ እዩ ዝብለና። ስለዚ በጃኽን ልቢ ግበራ ማለት እዩ ኣሕዋተይ። እንታይ ንኾን ኣለና እና ክቡራት ኣሕዋተይ ሕጂ እውን ምንሕንሐን ኣየቋረፃን ዘለዋ ማለት እዩ። ናብቲ ቃል ሓፍትና ከብለኩም እያ። ሰናይ ፅሕነት التوم تيسي كريك يا سؤال عفر فر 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 رايتلي سؤال خايت من بد هم شرفت مالتي قازون سي انا سعيد قطسيتي يا لك التوم تيس كري تدل بحر شكل ختمنعي تدل خلافت له خي لك مصك ايه مالتي عدي حد قال هيديك خد انا بيت سو كوني نزحفتي انا طرح يخونك بيت سو سنين واحد جي مزي مالتي تردي كدي سؤال خطرف زرا بوزح زرا تلي تزارب خي يحشكي على الذي أجن مالتي سؤال خمر كم يخي تفكر لها مالتي سويتي خي سويتي سخط بحقوق إن الخي وأنا ديه بحقوق أكيد شعيتي أجانينا مالتي منينا أنا نبحقوق أجامي ولا شعيته سخص إن كان حنت سخي حنت تنقرعت مثل غلعسي طيقي هميل التي هاي الخطيقة مجمرة مالتي هندي عصف زرك حلولو لو رغنا ساعتنا مالتي تردي كتير سيستري غازون ناتا شوعة مأمن دقيمة زي أحزوي كرد اللي لقبو مالتي ناتا شوعة مأمن لول هو أفي عنك أفي قديت عيه ناي أبتش عيه كرتا كبلن بي انت لو ما عنتتو زخلاي ناتا زارو خيا لو عالخي مالتي قهنا أبرأس خلخو مالتي التقورو ياسيك سمعكي ايه قرمكي ودي الله كاوزي እምበኣር ክቡራት ኣሕዋተይ ዝሓፍትና ከምቲ ከም ቃላ ዝሰማዕኹምዎ እዩ እቲ ግብረ መልሲ ማለት እዩ። ሕጂ እውን ኣለኹ ኣብ ርእስኺ ትገብርዮ ትኽእሊ ክትገብሪ ትኽእሊ ኢኺ ምክንያቱ ኣነ ኣይኮንዶ ንዓኺ ዕፅፍ ዝርግሕ ዝበሉ እውን ዘውደቕኩ እየ እናበለት እያ ዝሓፍትና ማለት እዩ። ስለዚ ሕጂ እውን ኣብ ጎንኺ ኣለኹ እንተ ንመኣዛ ግን ይቅርታ ኢለያ ኣለኹ እንተ ንዓኺ ግን እናበለት ኩለን ኣብ ንሕንሕየን ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ዝርከባ ማለት እዩ። ክቡራት ኣሕዋተይ ብጣዕሚ ዝገርምን ዝሕዝንን እዩ። እንታይ ኢና ንኾን ኣለና? ኣነ ብጣዕሚ እዩ ገሪሙኒ ዘሎ ናበይ ኢና ንኸይድ ኣለና? ዋ ኣቱም ህዝቢ ተጋብርና እኮ ከፊኡ ካብ ፀርፍስ እንታይ ይርከብ? ዋ ምንም ዝርከብ ነገር የለን ካብ ፀርፊ። ፍቕሪ ንዓድግ ንፋቐር ባዕልና ንባዕልና ንተሓላለ ስጋኹም ንዓኹም ንበሃሃል። እዚ ጅግንነት ኣይኮነን፣ ጅግንነት ካልእ እዩ። ንፀላእትኩም ኣፍቅሩ ይብለና መፅሓፍ ቅዱስና። ስለዚ ሰላም ስምዕተኛ ኮይና ክትዛረብ እንከላ ንስኺ ኣይኮንክን ክትምልስላ ትኽእሊ። ንስኺ ስምዕተኛ ክትኮን ክትዛረብ ከለኺ ሰላም ክትሕለፉ ኣለዋ። እንተዚኣለስ እንታይ ኢና ንኾን ኣለና? እና ብጣዕሚ እዩ ክንገርም ክናንኣን ብጣዕሚ ማለት እዩ። እና ክቡራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረኒ ትሕዝቶ እዚ ይመስል ነይሩ። ብዝቕፅል ብካሊእ ትሕዝቶ እስካብ ንራኸብ ስሰናይ ንዓኹም እናበልኩ ነዚ ቪድዮ እትፈቲኹምዎ ከምቲ ልሙድ ላይክ፣ ሸር፣ ሳብስክራይብ እናገበርኩም ምትዋዕኹም ኣይፈለየኒ ክብለኩም ይፈቲ። ሰናይ ቅንያት ንፋቐር ንተሓላለ